شكون اللي يغلبوا رمضان؟ ما نظن بلي ما كاينش شكون يغلبوا رمضان، parce que ما قدرتش نعرف، parce que نتلاقاو حتى الفطور direct. Ça dépend، الا ما كانش كاين entraînement العشيه تسمى نتلاقاو حتى المغرب. ما تقدرش تعرف شكون اللي يغلبوا رمضان، parce que تبقى هذيك 10 minutes تاع الماكله ولا تسيبهم كاع motivés باش ياكلوا، تسمى ما تقدرش تعرف. سليماني ذا شكارت رقاد هذاك من ال goal لل goal سليماني، parce que يرقد معايا في la chambre. هذا اللي نقدر نعرف سليماني، بالك واحد اخر ما قدرتش نعرف، mais je pense سليماني هو اللي يرقد بزاف. شكون اللي ياكل بزاف؟ ما نظنش، parce que في رمضان كاع نبغوا ناكلو شايف، mais je pense حنا ناكلو قبل l'entraînement، ما ناكلوش بزاف. نظن مور l'entraînement وين ناكلو بزاف نكونو جيعانين، هذه حاجه باينه. Les petits ponts، بودبوز، بودبوز يبغي يدير les petits ponts رياض. وانت دار لك ولا ما دار؟ اه ما دارليش، انا ما بعيد عليه، sinon بودبوز.